عليكم، محل بريوشه في كوشة معاكم، ان شاء الله راكم لاباس. رانا توحشناكم بالبزاف، جبنا لكم nouveau arrivage، حاجة ما شاء الله. دخلناكم موسم رمضان وان شاء الله نفوتوا بالهنا والصحة. مرحبا بكم عندنا، شرفنا حضوركم. جبنا لكم شوية تخفيضات في les plats تاع ال four. من دوك بدينا لكم راه تخفيضات les plats تاع ال four اللي رامكا. اروحوا شوفوا معايا شو. اول حاجة قبل ما نبداو بارطاجيونا live ال maximum، parce que راكم عندكم وقت ما شفناش les vidéos تاعنا، وحنا كي نجيب لكم حاجة تاع prix تاع raisonnable متواضع على الجميع رانا ندير لكم live وراه عندنا السلعة. مرحبا بكم عندنا و partage ال maximum maximum بالبزاف. اروح صاحبي شوف، جبنا لكم plat four هكذا deux pièces، ها في ال simple هنايا plat four فيه زوج كيما هكذا deux pièces. هذا درنا له 115 الف deux pièces كيما راك تشوف. عندنا الموديل هذا جاي في المدور ومحبرش، ها محبرش داخلاني لهنا هاي. هذا مليح ليه هكذا عفسه قراطه خفيفة اي حاجة. موديل ثاني تاعو ما شاء الله في الزجاج في كلش، ثاني deux pièces هكذا، ثاني الموديل تاع 115. عندنا هذا الموديل الثالث في المدور درنا له ثاني 115 الف. هذا المدور فيه ثلاث اشكال، les motifs يتبدلوا. زين عندنا في ال carré هذا هكذا ثاني deux pièces، فيه ثاني كيف كيف نفس la gamme تاع الاخر، في المشرشف وفيه المحبرش وفيه المدور carré في ال simple هكذا ثاني درنا له زوج ب 115. وهذا ثاني المحبرش ها ثاني زوج ب 115. وعندي هذا ثاني ال simple تاعو زوج ب 115 كيما راكم تشوفوا فيه. كاينه ال quantité كمية راهي كاينه متواصلة ان شاء الله. بارطاجيونا ال live تاعنا ال maximum. زدنا جبنا لكم هذا plat four، حاجة احجام كبيرة بالبزاف و trois pièces داخليني، ها في واحد زوج ثلاثة. ها نحلوا واحد على بركة الله، بسم الله. ها في هذا ال un quatre كيما راك تشوف فيه، وفيه deux un litre هذا كبير شوية، وفيه هذا 3.2 كبير خلاص وعالي ما شاء الله. ها عندك هادو في ثلاثة complet درنا لهم prix تاعهم 170 في ثلاثة complet. هادو في ثلاثة درنا لهم 170. عندنا هادو زوج كبار في ال carré، زوج كبار كيما راكم تشوفوا فيهم شو داروا 135. هادو كبار في زوج، يعني موديل تاعهم ما شاء الله. هادو داروا 135 في زوج كبار. وعندنا هذا في ال ovale، ovale ثانية و trois pièces، فيه صغير وكبير و moyen. نحل لكم ثاني تشوفوا ها واش عندنا فيه. ها شوف ربي يبارك، عالي موديل تاعو ما شاء الله. عندك من تهزي حاجة باهيه. هذا ال moyen الصغير وها ال moyen تاعو ثاني او يزدو لتر كيما راك تشوف فيه. وعندنا الكبير خلاص ها كيما راك تشوف فيه ثاني موديل تاعو ما شاء الله بالبزاف روعه هكذا عالي ثاني. ها باش يبان لكم الزجاج. هذا ثاني درنا له ثلاثة ب 170 الف في ال ovale، حاجة ما شاء الله هايل. وسخانه تاعو normal عادية، طيبي على روحك ما تخافيش من تي حاجة fort بالبزاف. جبنا لكم l'hachoir هذا في البلاستيك حاجة روعه. ها في البلاستيك فيه ثاني quatre lames، ها quatre lames حاجة هايلة كيما راك تشوف فيه. فيها ربع مواسل لهنا، يرحي لي ثاني كلش توم بصله طماطم حاجة روعه هكذا كيما راك تشوف فيه. les couleurs لهنا. وشو هذا فيه deux vitesses، فيه un deux mode pignon حديد، هنا ثاني pignon تاع حديد. ها هكذا درنا له 200 الف كيما راك تشوف فيه. هذا حاجة مليحة. عندنا هذه l'appareil متوفرة عندنا، هذه l'appareil normalement راكم على بالكم بها كامل. هذه ثاني متوفرة عندنا. هذه l'appareil وحدها دير 25000 تخدم كيما راهي هكذا، اللي تنصف تخدمي بها كيما راك تشوف هكذا. تقدري تدي تتهني direct. هذه وهذه تحلك لك 225، الروبو وحده 200,000، هذه 25000 تخدمي بها. انت عندك هذا وما عندكش الروبو في زدك، اروح نبيعوك هذه ب 25000 تخدمي بها كلش. هاي كيما راكي تشوفي فيها حاجة روعه. نمشي في l'inox plastique. ها كاين، وهذا يركب في l'inox وال plastique، même l'hachoir تاعو les tasses تاعو inox. هذاك ثاني متوفر عندنا، هذا ثاني وتركب عليه هذا الموديل هذا باهي بالبزاف. زيد ها واحد صاحبي جبنا لكم الرامكه هذه راكم تشوفوا فيها المدوره، هاي دارت حاله ثاني طيبة في ال four garantie، حاجة ما شاء الله وكبيره عالية. هذه راهي ولات 6 ب 25000، موديل ثاني تاعها ما شاء الله باهيه بالبزاف. هذا 6 ب 25. زيد راح نوريهم الرامكه جديدة كاينه، هذه هايلة ثاني transparent روعه. هذه لوحي في ال four ثاني garantie كيما راك تشوف فيها. هذه 6 درنا لها 70000. وعندنا هذه موديل ثاني مليحة، موديل تاعها ما شاء الله تاع flan salade fruits عفسه. هذه ثاني تقدري تلوحها في ال four، دارت 6 ب 45 voilà. وعندنا هذا الموديل اللي دارت حاله ثاني في العالية باهيه كلش كيما راك تشوف فيها voilà. هذه ثاني هاي دارت ثاني حاله، تروحيها في ال four، ديري فيها تحليات، تسربي فيها، حاجة ما شاء الله ما شاء الله. هذه درنا لها 6 ب 45,000. الموديل الثاني تاعها ما شاء الله. ومرحبا بكم عندنا، يشرفنا حضوركم بالبزاف. نبغي partage من عندكم، ومازال عندنا جديد. عندنا ثاني هذا en promotion، هذا ال comptoir كيما راكم تشوفوا فيه، هذا راه داير 650 ومعروف، حاجة باهيه في ال fer forgé في الكبير، موديل تاعو روعه روعه. بارطاجيونا الفيديو maximum ومرحبا بكم عندنا، وشرفنا حضوركم. رانا في ولاية برج بوعريريج، وثاني متوفر disponible في المحل تاعنا تاع الصيف اللي جاي في ولاد ابراهيم. وانتهلاو في رواحكم، بارطاجيونا الفيديو maximum. bye bye.